أصبحت المؤثرات الصوتية أحد أهم العناصر الضرورية لنجاح أي فيديو، لكن العديد من هذه المؤثرات قد يكون مدفوعا أو به حقوق الطبع. لكن لا تقلق عزيزي المتابع، جئت لك بموقع رهيب جدا، كنز اليوتيوبر، به المئات من المؤثرات الصوتية التي قد تحتاجها في المونتاج. تابع الشرح إلى النهاية. أول شيء نتوجه إلى موقع البحث جوجل، وأقوم بكتابة اسم الموقع ميكس كيت. إذا نقوم بالدخول إلى الموقع. هذا الموقع بطبيعة الحال مكتبة صوتية ومكتبة فيديوهات بدون حقوق. أقوم بالضغط على أي شيء، مثلا تابلنت، هناك مجموعة من القوالب وكذلك تأثيرات صوتية، ساوندز إفكت، بطبيعة الحال جميع الأنواع. إذا تأثيرات صوتية، ترانزيشن، طبيعة، تكنولوجيا، فاني، نوتيفيكيشن، جميع أنواع المؤثرات الصوتية. إذا سنجرب بعض هذه المؤثرات وكيف يمكن تحميلها. بطبيعة الحال هذه المؤثرات يمكن استعمالها بدون أي مشاكل، لأنها بدون حقوق بطبيعة الحال. إذا هذه المؤثرات هي المؤثرات التي يتم استعمالها في فيديوهات الرياكشن، وكذلك فيديوهات المونتاج وغيرها من الفيديوهات يتم استعمال هذه المؤثرات. كذلك هنا مكتبة خاصة بالفيديوهات، يكفي أن تقوم بالبحث عن أي شيء، مثلا قوم بالبحث على فود، غذاء، وتظهر لي العديد من الفيديوهات بجودة عالية 4K مجانية وبدون حقوق. يكفي أن أقوم بالضغط على داونلود لتحميلها. كما تلاحظون هذه يعني الفيديوهات مجانية للاستعمال الشخصي وحتى التجاري بطبيعة الحال. كذلك هناك العديد من قوالب كثيرة جدا لبرنامج بريمير وكذلك الأفتر إفكت، قوالب يمكن التعديل عليها. كذلك هناك العديد من الخيارات المتاحة في هذا الموقع. صراحة موقع رهيب جدا. سنعود للأفتر أو الساوند إفكت ونقوم بتحميل بعضها. إذا يكفي أن أقوم بمعاينة الساوند إفكت وأقوم بتحميلها بشكل عادي. إذا موقع صراحة رهيب، موقع مجاني بدون اشتراك، وليس هناك أي حقوق. استعمل أي شيء في هذا الموقع.